كان هو اللي غرقان في دمه. أنا ذكر إنه كان بعده هو كان بعده عايش يعني، وحاول يحكي إشي. بعدها خلص يعني سكوت تام، يعني ما فيش شيء.